ازيكم يا حبايب قلبي؟ فيديو جديد النهارده، اول فيديو بصوتي. تمام. قولوا معايا، كنا هنقول ايه؟ مش عارف اقوله ايه الصراحه، بس هو بص يعني مش هتلاقي صوت الضرب والحاجات دي عشان المايك بويز وبتاع، فانا بسجل في المونتاج، فاهم؟ فمش هتلاقي صوت الضرب والحاجات دي، بس يعني حبينا ايه، نعمل اي حاجه نحمس الناس تسمع صوته وهي بتعمل بدل الاغاني وكده. الناس اللي كلمتني على الاسم سوري والله، بس انا الاسم ده عامله من زمان، فاهمين؟ يعني من ساعه ما عملت الحساب، يعني كانت فكره كده اللي هو الناس اللي بتموتني وكده، فلما اموت يتشتم. انا الادب، فمحدش ياخد على كلامي. يا رب الجيم بلاي يعجبكم، والله تعبنا فيه، جبنا عدد كيلات كبير، جبت عدد كيلات كتير بالعربيه، يعني جيم بلاي حماسي. يلا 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 يلا، اسمي التاني على الطيارة. المشكلة بقى يا جماعة اللي انتوا هتاخدوا بالكم في الفيديو، كان في لاج عالي جدا، فده أثر معايا برضو في الجيم، بس يعني الجيم عدى على خير. والآن حان لحظة الحقيقة. يلا يلا، سلاح بقى، سلاح. مش عارفة انا كنت بوطي ليه، او دي حاجة في لعبي، او هنا بقى نبدأ اللاج يعني. بص، انزل. خايف انزل الاقي حد يمين شمال اي حاجة. يلا يلا يلا، ماشي. حلو. سلاح بقى، سلاح، مش هنمشي بمسدس يعني. في حد. طب نخش نلوت احسن. سلاح، يلا. سلاح تاني. يلا نروح نخربها بقى. رحت فين؟ اهو في وشنا اهو. يا جماعة بصوا، انا من الناس اللي وهي بتلعب بتتلجلج شوية يعني. مثلا ممكن افكر لا هفتح السكوب، لا هجري، لا مش عارف، يكون اللي قدامي موتني يا اما اجري. ان شاء الله نعلى مع بعض. ميت. يلا السكة اللي تودي. في واحدة تانية اهي. اضرب. هنا بقى بدأ اللاج تاني اهو. ما شاء الله، واخدة بتاع 4 هيد شوت ومضروبة قد كده ولسه مماتتش. ماتت اهي. 2 كيلو والطلق خلص. في حد كان ظاهر على الخريطة. فين؟ اهو في وشنا اهو، بيضربنا كمان. افتح السكوب. الله عليا، شوف لعيب. الطلق خلص وما جبتش ولا طلقة فيه. يخرب بيت الحرفنة. الله، من طلقة مسدس مات. حلو شغل البرشام ده.
انا مش عارف انا ماشي كده ليه، هو في ايه؟ المفروض هنا انا كنت اخد سلاح، بس نظرا للاج الجميل ما هو مش عايز ياخد اي حاجة، مع ان البنج كان 73 200 حاجات يعني تنفع، فاهم؟ في اتنين بيضربوا في بعض. انت مش جدع اشرف، انت مش جدع اشرف. اهو في وشنا، اهو في وشنا، في وشنا. افتح الاسقاط. فين؟ ولا هتجيبه انت والطبل البلدي؟ الله الله، يعني المسدس بيقتل والله. هو البرشام الصيني انا عارفه، الراوتر بتاعنا. يلا يلا لوت لوت. انا هنا مش واقف، اللي انا متحركش، لا هو اللوت البنج. هايل. بصوا بنج هنا وصل 999. هنا التهييس بقى المفروض. اهو في وشنا اهو، بص هو واقف، هو مش ما بيموتش. اهو فيه 3 4 هيد شوت اهو، ما حصلوش اي حاجة. سبحان ما مشينا الجيم ده 4 كيل لحد دلوقتي، مفيش ولا طلقة. تهييس سبحان الله سبحان الله. طب ايه؟ مستغرب البنجو. طب اروح اجيب حاجة انا لحد ما تموت ولا ايه الدنيا؟ المشكلة في ناس بتضرب واحنا ولا عارفين ناخد اي حاجة. بص بقى هنا بص يا سلام على التهييس. وربنا الراوتر بتاعنا ده عسل عسل. ايوه اشتغل كده، حسسني ان انا بلعب. فين انت يا كمبورة؟ اهو في وشنا اهو. جاي ولا انت واقف ولا ايه دنيتك؟ صباح الفل. اللي مع الشهداء اللي معاك. 7 كيل يا جدعان، 7 كيل لحد دلوقتي. لا في فرق برضو، في فرق كبير بين بابجي وفري فاير، يعني اللي معايا يكتب في الكومنتات، في فرق عميق. بحس فري فاير اقرب من بابجي لايت، نفس التهييس كده. ايه فاير 32 واحد، 7 كيل. اشتغل بقى اشتغل. ايوه
طب ايه هنفضل واقفين هنا ولا ايه؟ فين الناس؟ إنها أطفال الشارع الذي تزعق. الواحد عايش شقة في الدور ال220 بأسانسير عشان ما يسمعش صوت البني آدمين. هنا بقى، بص هنا هيبدأ التهييس بقى. احنا 8 كيل اهو، فاضل 28 واحد. يلا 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 يلا، فين الناس؟ فين؟ مش بني آدم ده. واحد الأولى، بسم الله، اهي في وشك. شيل. واحد. عد الجمايل. العربية بتبقى تقيلة أوي وهي طالعة. فين يا جدعان الناس؟ واحد اهو. لف بقى، لف. تانية، بسم الله. هو لسه ما ماتش هنا. بص العربية بقى، هنا كنت هموت. العربية بتتقل أوي وهي طالعة. لا عليك، كنت بتجري زي السلحفاة كده. البت اللي تحت دي مش ماتت، ما اتحسبتش هي لحد دلوقتي. ماشي، التالت بسم الله. الرابع بسم الله. ما شاء الله. فين الناس؟ اهو. ادي، شيل، ما تسميش على حد. في كده كلاية مش عارف هي راحت فين. البت اللي خبطناها تاني واحدة مش عارف، ما اتحسبتش ايه لحد دلوقتي. على المخدرات اهو، واحد في وشنا اهو. شيل. فلت. باشا، هو واحد تاني اهو. الله. والله العربية بتعمل شغل جميل. ايه ده التهييس ده؟ واحد فوق اهو. ايه ده اتنين. واحد، اتنين. ايه ده؟ إيه، تلاتة. ده سكواد. تعال، انت رايح فين؟ مش ده بيدلوني على بعض، ما تعرفوش هما ايه دنيتهم. ايه ده؟ واحد اهو. ايه ده؟ في ايه؟ انتوا كنتوا فين من بدري؟ طيب فين؟ اهو كده بقى 17 كيلو. فين 17 كيلو فوق 8. هنقفل الكاميرا فوق 7 كده عشان هنتنام. فين الناس؟ واحد على اليمين. انا محتوش انا. يا جدعان، في واحد هنا. ايه ده؟ انا ما بلمحش الناس غير في المونتاج ولا ايه؟
فين واحد تحت وشيل شاله. سلم على الشهداء اللي معاك. برضو في كلاية لسه متحسبتش، مش عارفة راحت فين. واحد ده واحد اهو، تاني فوق اهو باشا اهو. شيله فلت ده برضو. ما بيفلتوا ازاي من الدبابة البشرية اللي ماشية. على العربية لما بتتبارد كده. موت بقى موت. لسه ماتش كده، في كلايتين لسه محسبوش لحد دلوقتي. بوم. هي الناس دي بتموت وتطير كده، وما بتروح فين بعد كده؟ المفروض كده، بقينا المفروض كنا 21 كلاية. اهو واحد، التاني في وشنا اهو. خد يلا خد. جري ده جري مش عارف اجيبه. خلي الزوم تموتك. ليه مفيش فرامل. واحد اهو شيل باشا. كده 22 كلاية. فايل واحد ده ممكن اللي احنا خبطناه، اللي دخل جوه ده. بوم ده جنبنا. فين برضو؟ انت بتتبخر يا ابني ولا ايه؟ 22 كلاية. مفروض والله يبقى كده 24 غير ده. بوم. كسبنا الجيم وكده. لو عجبك الفيديو اعمل لايك سبسكرايب، متبخلش علينا بكومنت حلو. بس كده خلاص الفيديو خلص.